السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز علي بيان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. الوغ فيديو اليوم درتو بناء على طلب ديالكم. في اخر فيديو كنت بوستات لكم قلت لكم تكلمنا على لي تيم ديال كل اوفر، وقلت لكم اختاروا واحد من هاد لي تيم من لوفر اللي نتوما بغيتو على حساب كل واحد شنو مختار، و خليوه لي في الكومونتير ندير لكم عليه برودكسيون اكريت في لو بلان ديالكتيك اللي تقدروا تخدموا به ان شاء الله يوم الامتحان. المهم لي كومونتير ديالكم كانوا كثارين، وكل واحد شنو كيقول. شي بغى لا سوليتود، كاين اللي بغى لانفونس، كاين اللي بغى لا فامي، كاين اللي بغى لا بوليغامي، كاين اللي بغى لا ترايزون. المهم الاراء مختلفه بزاف وما قدرتش انني ناكيليبري بيناتهم. سي بور سا قررت انني نبدا لكم ندير الخاطر لكل شيء، وكل مره ندير لكم برودكسيون اكريت لواحد الفئه باش نرضي كل الاطراف ان شاء الله. واخا ديجا قلت لكم غادي ندير غير واحد، ولكن قلت مع راسي ما كاين باش غادي نبقى ندير لكم كل مره برودكسيون اكريت الى يسر مولانا. المهم لا برودكسيون اكريت ولا لو سوجي اللي اختاريت انني نتكلم لكم عليه اليوم وهو ديال لا بوليغامي. غنخدموا عليه في لو بلان ديالكتيك. ديجا انا كاتبه لو سوجي ولا لانترودكسيون في لو طابلو باش ايكونوميزي شويه الوقت، وغادي نبقى نمشي لكم ايطاب باغ ايطاب. الوغ نقرا لكم لو سوجي ديجا. كنقولوا في لو سوجي هنايا certains disent que la polygamie est un droit naturel donné à chaque homme. Que pensez-vous? Ça veut dire que كاين بزاف ديال الناس ولا بعض الناس كي يكونسيديريو او لا يعتبروا ان لا بوليغامي او تعدد الزوجات هو واحد الحق معطي لكل رجل. اشنو كتظن نتا؟ يعني هنايا فين عندك الحق انك دير اون ريداكسيون او بيان اون برودكسيون اكريت خاصه بك فيها لي بوين دو في ديالك ولا ديال المؤيد والمعارض افيك دي زارغومون. الوغ كيف ما ديجا تكلمنا في لو بلان ديالكتيك لانترودكسيون كيفاش كتكون. لانترودكسيون كنقولوا باغ اكزومبل كنعطيو واحد البدايه اللي كتكون فاريابل، تقدروا تبدلوها على حسابكم نتوما. تقدروا تبدلوا دي مو بدي مو اخرين او لا دي فيرب بدوطرو فيرب عندهم نفس المعنى، و لو سوجي كيبقى كيف ما هو. يعني لا ستركتور ديال لانترودكسيون كالتالي. كنقولوا دون نوتر سوسيتي بوكو دو بيرسون بونس او بيان. هادو اللي داير لكم عليها اللي مسطره لكم عليهم تقدروا تبدلوهم باللي بغيتو. انا درت لكم 3 شوا وانتم تقدروا ديروا اي حاجه في بلاصه هاد لي 3 شوا. دون نوتر سوسيتي يعني في المجتمع ديالنا بوكو دو بيرسون بزاف ديال الناس بونس كيظنوا او بيان استيم. نقدروا نديروا اما هادي اما هادي اما هادي، يعني ماشي كاملين. نقولوا بونس او بيان استيم او بيان كونسيدير. كونسيدير alors que considère que. وهنا كنديروا لو سوجي اللي معطى لينا في الورقه ديالنا ديال الامتحان. لو سوجي حنا كنعوضوه بهذا. alors شنو غادي نقولوا؟ dans notre société beaucoup de personnes pensent ou bien beaucoup de personnes estiment ou bien beaucoup de personnes considèrent. انا غادي نختار considère par exemple. نقولوا considère que la polygamie que كنقولوا كنجيو لو سوجي كنهزو كنحطوه. La polygamie كنبداو لو سوجي من هنا. Considère que la polygamie est un droit naturel donné à chaque homme. هذا هو لو سوجي ديالنا. هنا غادي نحبسو اي كنديرو فيرغول كنقولو اي دوطر يعني دوطر بيرسون استيم. عاوتاني عندكم الحق تبدلوا هاد استيم باللي بغيتو ou bien croire اللي بغيتو. استيم لو كونترير كيظنوا اولا كيقولوا العكس. alors ou bien donc اللي بغيتو. انا كندير لكم لي شو alors وكنطرحوا لا كيسيون ou bien donc وكنطرحوا لا كيسيون. هنا الا ما بغيتوش تطرحوا لا كيسيون تقدروا ما تطرحوهاش، نتوما حرين. يعني طرحتوها نتوما ملزمين تجاوبوا لها في الريداكس في لو ديفلوبمون. ما طرحتوهاش نتوما كتبقاو ليبر كتهضروا وكتقولوا اللي بغيتو. alors هنايا سوبوزون طرحنا لا كيسيون اشنو غادي تكون؟ alors ou bien donc comme permet à l'homme d'avoir plusieurs femmes. اشنو اللي كيخول للراجل انه يكون عنده بزاف ديال النساء؟ ou bien هذه لا كيسيون الاولى ou bien laquelle des deux opinions doit-on défendre. إنا opinion من هاد الجوج نقدروا ندافعوا عليها. يعني واش حنا افيك
الناس او لا كونتر، اين وحده فيهم اللي نقدروا ندافعوا عليها. وفي الديفلوبمون كيجي الشق المؤيد والشق المعارض. غادي ندوزو ليه سو دو سويت. دابا لو ديفلوبمون انا غنقرا عليكم حيت كبير وغادي من بعد ندوزو نشرحوه بالعربيه. الوغ في الديفلوبمون بيان سور كتبعدو من السطر بجوج من الهامش بجوج ديال المربعات. Personne ne peut nier que la polygamie est un sujet très débattu récemment dans notre société. Pour les personnes qui disent, entre parenthèses le sujet, ça veut dire pour les personnes qui disent que la polygamie est un droit naturel donné à chaque homme, هي اللي كنرباسو le sujet. Défend ou bien appuie. نقدروا نستعملوا وحده من هاد الجوج. Leur thèse par un bon nombre d'arguments. Point. D'abord, virgule. Dans notre société, les femmes sont plus nombreuses que les hommes. Point. Puis, virgule. On trouve dans notre société les veuves responsables de petits-enfants. Par ailleurs, les hommes doivent se marier avec elles pour préserver ses enfants et les éduquer. Point. Ensuite, virgule. La législation rend la polygamie licite, aussi bien dans le Coran que dans le Hadith. Point. Enfin, virgule. Un homme est capable de subvenir le besoin de plusieurs familles. Il peut remarier plusieurs fois. Alors, le développement ديالي درتها كبيره عن قصد باش نوريكم كاع الامور اللي تقدروا تستعملوا واللي تقدروا تستغناو عليهم. ماشي ضروري ديروا هاد لا ريداكسيون تكون كبيره بزاف. هنايا استعملت 4 ديال لي زارغيومون. نتوما مطالبين ابتداء من 2 ديال لي زارغيومون حتى ل4 او اللي بغيتو. المهم ماشي مطالبين ديروا 4 ضروري، يعني اقل حاجه تقدروا ديروا 2. ما قدرتوش ديروا 4 ولا 3 ديروا غير 2 راه كافيين. انا هنايا درت لكم 4 تقدروا تستعملوا اللي بغيتو. هادو هما الروابط اللي كنستعملوا من بين كل ارغيومون كنديروا اما دابور او لا بوي لا انسويت او انفان، وكل من مور كل وحده كنديروا فارغول، وقبل منها كنكونوا دايرين بوين لا فراز اللي كتكون سابقه باش نديروا باش نغماركيو بلي ديك لا فراز راه ساليناها وغنبداو في اون اوتر فراز. الوغ ندوزو دابا للشرح. قلنا انني personne ne nie que la polygamie est un sujet très débattu. يعني هنا ما يمكنش ما كاين حتى شي شخص يقدر ينفي نيي. لو فيرب نيي هو ديال النفي، يقدر ينفي ان تعدد الزوجات هو واحد لو سوجي اللي موضوع نقاش ريسامون مؤخرا في لا سوسيتي ديالنا. يعني هو واحد الموضوع تيتناقشوا فيه الناس بزاف ومطروح بزاف في المجتمع ديالنا. عاد هنا غادي نبداو بالناس اللي كيقولوا ان لا بوليغامي مزيانه او لا حق من حقوق الرجل. Pour les personnes qui disent, comme le sujet, qui disent que la polygamie est un droit naturel donné à chaque homme. Des fonds qui défendent ou la appui qui يعززوا la thèse ديالهم بواحد لو نومبر ديال لي زارغيومون، بواحد العدد ديال الحجج، وكنديروا بوين. الوغ ملي كنديروا بوين كنعاودوا نديروا لارغيومون، كنديروا لارغيومون الاولاني كنبداو d'abord virgule. Dans notre société في المجتمع ديالنا les femmes sont plus nombreuses que les hommes. يعني النساء العدد ديال النساء اكثر من العدد ديال الرجال. هذه لارغيومون الاولى اللي كيقولوا الناس المؤيدين. كنديروا بوين كنقولوا puis يعني لارغيومون الثاني puis virgule. On trouve dans notre société les veuves responsables de petits enfants. Par ailleurs, les hommes doivent se marier avec elles pour préserver ses enfants et les éduquer. هذه كامله ارغيومون ثانيه. يعني هنايا كنقول لك في المجتمع ديالنا موجودين فيه الارامل بزاف. لي فوف هما الارامل اللي كيكونوا مسؤولين على وليدات صغارين، و الدور ديال الراجل هنا كيجي انه خصو يتزوج بوحده من هذوك الارامل باش انه يرد البال ويقري هذوك الوليدات الصغار ويهتم بهم. هذا الارغيومون الثاني. ندوزو للارغيومون الثالث كنقولوا ensuite la législation rend la polygamie licite aussi bien dans le Coran que dans le Hadith. l'argument الثالث la législation هي التشريعات ديال الدينيه. هنايا عندنا argument ديني.
لا ليجيسلاسيون يعني التشريعات ردات لا بوليغامي شي حاجه قانونيه اي اوسي كنلقاوها في القران وحتى في الحديث. اي اونفان كندوزو للارغيومون الرابع الاخير. Enfin, un homme est capable de subvenir les besoins de plusieurs familles. Il peut se marier plusieurs fois. يعني واحد الراجل اللي هو كابابل وعنده المال اللي يقدر يعيش به بزاف ديال الاسر، علاش لا اللي ما يتزوجش بزاف ديال العيالات. هادو بالنسبه لي زارغومون لي 4 زارغومون اللي استعملوهم الناس المؤيدين او الناس اللي مع الفكره ديال تعدد الزوجات. دابا ندوزو للناس اللي ضد الفكره ديال تعدد الزوجات ونعطيو فيهم حتى هما لي زارغومون ديالهم. اي بي ندوزو لا كونكلوزيون. المهم جيسبر يكون كيبان لكم، الا ما كانش كيبان وديروا كابتور وزوميو باش تشوفوا الكتابه وتقدروا تنقلوها. دابا غادي ندوزو للشق الثاني من العرض، يعني حنا باقيين دابا في الديفلوبمون، غادي ندوزو للجهه الاخرى اللي كتقول انها ضد الفكره ديال تعدد الزوجات. En revanche, cependant, les personnes qui disent le contraire étayent leur thèse par d'autres preuves. Premièrement, l'homme ne se remarie pas pour sauver une femme veuve ou par pitié, mais plutôt par plaisir. Ainsi, virgule, la première épouse sera toujours une victime. Point. Secondo, ou bien deuxièmement, l'homme ne pourrait jamais être juste avec deux femmes, même s'il est capable de subvenir les besoins de chacune. Il va favoriser une et ignorer l'autre. Alors, en revanche, ou bien cependant, منقولوش بجوج، يا إما en revanche يا إما cependant. يعني بالنسبة للناس لي بيرسون كي ديز لو كونترير، الناس اللي كيقولوا العكس، ايطاي كي حتى هما ايطاي لور تيز بار دوطر بروف، يعني كيدافعوا على لا تيز ديالهم بحجج اخرى. premièrement virgule, l'homme ne se remarie pas pour sauver une femme veuve ou par pitié. يعني الراجل ما كيتزوجش مرة اخرى واحد المرأة ارمله، حيت الناس الاولين كيقولوا انهم كيدافعوا بالحجه ديال ان كاينين بزاف ديال النساء ارامل. الوغ هنايا لا تيز المعاكسه كيقولوا انه كيجاوبوا على ديك الارغيومون معاكس. قال لك الراجل ما كيتزوجش بواحد المراه ارمله غير شفقه منه عليها، ولكن بو بليزير، يعني على قبل راسو هو، ماشي على قبل ديك المراه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ainsi la première épouse sera toujours une victime، يعني الزوجة الأولى كتكون دائما واحد الضحية. ثالث حاجة secondo ou bien deuxièmement, l'homme ne pourrait jamais être juste avec deux femmes. الراجل ما عمره ما يقدر يوازن بين جوج ديال النساء، واخا يكون كابابل باش انه يعيش بزاف ديال الاسر، ولكن غادي دائما يعود يطلع وحده على الاخرى، يعني غادي يعود يعطي وحده يعطيها واحد لا فالور والاخرى يعود غادي يولي يقصيها. يعني دائما غادي يكون واحد ما غاديش يكون واحد شنو كيقولوا ليه بالعربيه واحد توازن او لا واحد العدل بيناتهم بجوج، غادي يكون دائما تفضل وحده على الاخرى. الوغ هذه بالنسبه للجهه المعارضه في الديفلوبمون. دابا سالينا الديفلوبمون، غادي ندوزو للكونكلوزيون. نديرو دابا لا كونكلوزيون اولا الخاتمه كتكونوا كديروا فيها الراي ديالكم اولا واحد لا ريكابيتولاسيون لو ديفلوبمون ديالكم، يكون فواحد جوج اولا 3 ديال السطور لا اكثر، ما تكثروش بزاف. هنايا الكونكلوزيون ديالنا درت انايا بور كونكلور اولا بريف اولا اون غيز دو كونكلوزيون او اللي بغيتو. Virgule, malgré la légitime de la polygamie, on doit faire très attention aux émotions de la femme, parce que si la polygamie est un droit à l'homme, il ne doit pas être utilisé en tant qu'arme pour punir les femmes. يعني باش اننا نلخصوا هذا الشيء، والرغم من ان هذا التشريع ديال كاين واحد التشريع ديال تعدد الزوجات، ما خصنا نردوا البال بزاف الاحاسيس او المشاعر ديال المراه، حيت الا كان تعدد الزوجات هو واحد الحق
بالنسبه للرجل ما خاصوش يتستعمل كوم ارم كوم ايطون ديز ان ارم او بيان ما خاصوش يتستعمل بحال الدموع بالنسبه للمراه. يعني حيت تاع دو فيت ان الراجل يتزوج على المراه ديالو بيان سور راه انه يخليها انها تحس بشي امور خايبين وكيخليها تبكي. سي بور سا قال لك انه غادي يكون انه غيسبب لها في البكاء وفي بزاف ديال الامور. يعني الا كانت لا بوليغامي حق من حقوق الرجل ما خصناش نستعملوها كوم ارم بالنسبه كدموع بالنسبه للمراه. هذه اون بريف كونكلوزيون. تقدروا تستعملوا شي حاجه اخرى من غيرها. هادو فقط اون ستركتور اللي تقدروا تخدموا بها على كاع لي تيم اللي عندكم او على كاع لي سوجي اللي عندكم. جيسبر يكون كلشي مفهوم، لا ستركتور تكون باينه ان شاء الله. الا ساعدتني الظروف نقدر كل مره ندير لكم سوجي مختلف حتى نكملوا لي تيم ديال لي دو زوفر الى يسر الله. كنتمنى لا فيديو تعجبكم. خليوا لي لايك بيان سور وتابوناو الا كنتم مازالين جداد وفعلوا الجرس وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. واحد الفكره بغيت نقولها قبل ما نسالي لا فيديو، الا عندكم شي برودكسيون اكريت كتبتوها وبغيتوني نصحها لكم تقدروا دوزو عندي الانستغرام، غنخلي لكم هنايا ولا في لا بار دانفو. راه كيصيفطوا ليا بزاف ديال الناس انني كنصحح لهم لي ريداكسيون اللي كيخدموا وكنقط لهم اوسي تنقيط بسيط باش تعرفوا المستوى ديالكم واش غادي مزيان او لا مازالين معطلين. يعني الا كان كيهمكم الامر بغيتو نصحح لكم لي برودكسيون ديالكم اللي كتخدموا دوزو عندي الانستغرام. مرحبا بكم، تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.